السلام عليكم يحيى حواء. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا وغلا عبودي. صحيح اللي بيحكوا على النجوم يطيروا للجنة؟ شو بيحكوا؟ بابا معادي كذب يا مصطفى، بس بيسألوني عالسن بابا معادي كذب يا مصطفى. شوفي صلاة الله صح، بس ما بعرف شو بالنسبة لمصطفى. صلاة الله على طه، أنا وانتو نشدناها بنا نشتي تباها. صلاة الله على طه، صلاة الله على طه، صلاة الله على طه، أنا وانتو. عزاوي لسه بطيخة. مين حكى هيك؟ أصحابه وأولاد وبنات الجيران. حلوة البطيخة يا يابا، حلوة البطيخة، حلوة البطيخة يا يابا، حلوة البطيخة. جابلنا البابا بطيخة نقيناها حجم كبير. شو القصة لعبهم بالمصعد؟ كمان تعرفي قصة المصعد؟ مصطفى وأشرف لعبوا بالمصعد شي مرة، وعيون العلومي عم ينطلع جوا وبرا، ويطمعوا ما في حد رايح يطلع بالمصعد. على مصطفى وأشرف بحبوا كتير. شو بحبوا؟ بموتوا فيها. يا مصطفى وأشرف إن جينا إخوانك، يا ربي بارك ويزيد. عليها شو من حنو يبغى دعم وجنو. يحيى حواء قال أولادك وبناتك بيقلدوك في كل شيء. أنا لازم أعمل كل شي منيح، أولادي بيقلدوني، ربيهم على كل شي صحيح، أولادي نور عيوني. مو صح انت بتعمل هيك. أيوة صح، أيوة هيك. أحلى شيء لما يجي مرحبا. أشرق نورك يا رمضان، هل البشر بخير بيان، نزل الوحي بالقرآن فضاء جميع الأكوان. مرحبا مرحبا شهر الصيام، مرحبا مرحبا. وبعد مرحبا شو لمين يا عبودي؟ أكيد لمين العيد. هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس. صحيح تذكرت. بالسلامة بابا اللي جابكم. الله يبارك فيكي. بس كيف عرفتي؟ مصطفى وأشرف حكت ليه. شو حكت لك؟ حكت ليه؟ السلامة حبيبي يا بابا، تروح وترجع يا غالي يا دموعي. عمو يحيى سمعت إنه مسافر. مسافر؟ أنا دايما مسافر يا عبد. تواصي شي؟ ما بدنا، أنا بدي أصوم. أنا بدي أصوم، راح أبدأ من اليوم لحتى يوم العيد، وإنت وأنا طبعا كمان راح صوم رمضان. أنا بقدر أبكي. الآن في الأسواق جديد على النجوم طيور الجنة. أنا مصطفى وأشرف ورغد وريماس وعبود. بابا ما عاد يكذب. احصل على نسختك الأصلية متوفر على كاكاسيت، CD، DVD. وهلأ صار أحصل. يطلب من بابا.